السلام عليكم. عندنا لا بارتي نتاع لي زوند غنشوفو اول شابتر اللي هي لي زوند ميكانيك بروغريسيف. هذا هو اول درس، الموجات الميكانيكيه المتواليه. في البدايه غادي نعرفو اهم النقط اللي خصنا نكون ضابطها ملي نساليو هذا الدرس. يعني نكون عارف شنو هي الديفينيسيون تاع اوند ميكانيك والديفينيسيون تاع اوند ميكانيك بروغريسيف و لا سيفيريتي ديالها، يعني السرعه ديالها. وخصني نكون عارف les deux types d'ondes, onde transversale et onde longitudinale. ومن بعد غادي خصني نكون عارف لي بروبريتي جينيرال ديال هاد الموجات، الخصائص العامة ديال هاد الموجات. ثم نكون عارف الروتار تومبوريل et l'élongation d'un point dans un milieu de propagation. في البداية غادي نديرو واحد 3 ديال لي زيكسبيريونس. التجربة الأولى عندنا واحد لاكورد، التجربة الثانية عندنا لو غوسور، والتجربة الثالثة عندنا لا سيرفاس نتاع الماء. إذا في البداية كناخدو واحد لاكورد، واحد الحبل هنايا، ليكستريميتي ديالو ها هي. من بعد هنايا عندنا غادي نعتبر هاد البوان هادي كتسمى اس، هي لا سورس نتاع لوند، منبع الموجة. دائما البوان ملي كيجينا الموجات كنسميوها اس، اللي هي لا سورس ديال الموجة، منبع. من بعد غادي ندير واحد البيرتورباسيون. شنو هو البيرتورباسيون؟ يعني غادي ناخذ هذا الحبل هذا، غادي ندير ليه البيرتورباسيون فيغ لو، غادي نشوهو نحو الاعلى. اذا هنا درنا هذا التشويه او هذا الاضطراب البيرتورباسيون، وغنلاحظ بان هذا البيرتورباسيون ما كيبقاش بلاصتو، كيخرج دائما من لا سورس. كان هنا الانستون تي تساوي زيرو، غادي يولي هنا الانستون تي 1، من بعد غادي يجي هنا الانستون تي 2، وهنا تي 3، وهي غادا تي 4 حتى كيوصل ليكستريميتي ديال هنايا، ليكستريميتي نتاع هاد لاكور. اذا كتلاحظوا في البدايه درنا البيرتورباسيون تبعها داك البروباغاسيون نتاع هاد البيرتورباسيون. اذا هادي كتسمى اوند ميكانيك، لان هاد الاوند هادي كتحتاج واحد لو ميليو اللي هو في هاد الحاله هو لاكورد. دونك هذا سي ان ميليو ماتيريال، سي ان ميليو ماتيريال اللي هو الحبل. بالنسبه لهنايا الاكسبيريونس الثانيه عندنا واحد لو غوسور، واحد النابض عنده هاد ان سبير، هاد اللفات هادو هما. من بعد غناخد واحد البوان اللي غادي نسميها انايا اس، وغادي نخلق واحد البيرتورباسيون، يعني هاد اللفات هادو غادي ندير لهم لا كومبريسيون، نكومبريمي هنايا، يعني غنضغط عليهم بمعنى واحد التشويه. ومن بعد ملي غادي نشوفوهم غنلاحظ بان هاد التشويه غادي ينتشر ابارتيغ دو لا سورس. اذا غادي ينتشر اذا غيكون بحال هكا. اذا هاد التشويه كان هنايا الانستون تي يساوي صفر، من بعد غيولي هنايا الانستون تي 1، ومن بعد هنايا الانستون تي 2. اذا بيرتورباسيون، داك البيرتورباسيون ما كيبقاش بلاصتو، انما كيديبلاصا، لان الانرجي هي اللي كتنتقل، ترونسبور دينيرجي. اذا ها هو هنايا الانستون تي 0، الانستون تي 1، الانستون تي 3، وهي غادي. اذا هنايا خلقنا واحد البيرتورباسيون اللي هو عطانا واحد الاوند ميكانيك اللي كتنتشر في هذا الميليو اللي هو لو غوسور. ومن بعد ملي غادي نحيد هذا السبب التشويه اللي هو هذا البيرتورباسيون، غادي يسترجع النابض الشكل ديالو انيسيال. واضح؟ دونك هذا ميليو ماتيريال الاستيك. بالنسبه للتجربه الثالثه عندنا واحد لا سيرفاس نتاع لو، واحد البركه ديال الماء، شي شارج ديال الماء فيه ماء ساكن ما كيتحركش. ملي غناخذ واحد البير، واحد الحجره، ونرميها في هاد لا سيرفاس دو، دونك ديك النقطه فاش رميتها فكنسميها اس، اللي هي لا سورس ديال هاد الموجات. دونك كنلاحظ غادي يظهروا عندي لي زوند، لي زوند بحال هاد الشكل اللي هما سيركولير. واضح؟ اذا هنايا هاد الحوض ديال الماء او هاد الماء كان ساكن، يعني ممكن انك تشوف انعكاس الاشجار، انعكاس الصوره ديال وجهك بشكل اللي هو واضح. ولكن ملي كترمي هاد الحجره هادي فكتلاحظ واحد التشويه، ديك الصوره ديال الاشجار او الانعكاس الصوره ديال وجهك كتكون يعني مشوه. دونك درتي واحد البيرتورباسيون لهاد لو ميليو. دونك هنايا البيرتورباسيون هو كينتشر، هاد البيرتورباسيون كيعطينا ما يسمى بلي زوند ميكانيك، لانهم كينتشروا في واحد لو ميليو ماتيريال اللي هو في هاد الحاله اللي هو لو. ولكن الا حيدتي السبب التشويه، ما بقيتيش ما رميناش مازال شي حجره هنايا، وريحنا واحد المده من الزمن ديال دلتا تي، فكنلاحظ بان هذا الماء هذا غادي يعاود يسترجع الشكل ديالو الاصلي، وغادي تعاود تشوف عاوتاني الصوره تاع الاشجار واضحه بشكل اللي هو جيد. اذا هاد الامثله ثلاثه كامله كتعطينا نوسيون نتاع اوند ميكانيك. اذا نكتبوا التالي. اذا بالنسبه للديفينيسيون كما شفنا في التجارب السابقه،
onde mécanique, c'est le phénomène de la propagation d'une perturbation fine dans un milieu matériel. Qui dirait le milieu matériel, il faut voir si يكون élastique ou élastique هو داك الميليو اللي كيسترجع الشكل ديالو ملي كنحيدو سبب التشويه. هادشي avec son transport de la matière. قلنا لا ماتير ما كتنتقلش ولكن شكون اللي كينتقل هو الانرجي. اذا نعقلوا عليها مزيان فاون ميكانيك راه ما كتنتقلش لا ماتير وانما ترونسبور دو لينيرجي. اذا هذا هو الديفينيسيون تاع اون ميكانيك. بالنسبه للبيرتورباسيون، شنو هو البيرتورباسيون؟ هو واحد الموديفيكاسيون لوكال، موديفيكاسيون لوكال تومبورير، يعني واحد التغيير او تغير كيكون مؤقت في واحد لومي في واحد لومي يعني في الخصائص الفيزيائيه ديال واحد الوسط. شنو هي اون ميكانيك بروغريسيف؟ هو الا كان داك التشويه مستمر دائم، يعني من بعد كنقولوا راه هنايا مصان. مثلا عندنا داك الحوض نتاع الماء، خديتي غير واحد الحجره ورميتيها، اذا كتلاحظ غيكون عندنا لي زوند ميكانيك. اذا رمينا غير وحده كيكون عندنا لي زوند ميكانيك. اما الا خدينا بزاف وحده على اخرى اذا كاملهم غادي يتلاحوا هنايا. اذا هذه غتلوحها وهذه غتلوحها، بمعنى غادي يكون عندنا لي زوند ميكانيك بروغريسيف، لان داك لا سورس هذه لا سورس من بعد كيف هو مستمر. التشبيه هنا مستمر، يعني هذه كتسمى اوند ميكانيك بروغريسيف، وهادو كنسميها اوند ميكانيك. داكور. نشوفوا دو تيب دوند. اذا عندنا اوند ترانسفيرسال اللي هي مستعرضه، وعندنا اوند لونجيتودينال طوليه. اذا امتى كنقولوا بان عندنا اوند ترانسفيرسال، امتى كنقولوا عندنا اوند لونجيتودينال؟ الا كان عندنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون بيربونديكولير نتعامل مع الديريكسيون دو بروباغاسيون، فراه كنقولوا راه هاد التيب فهاد التيب دوند فراه هي كنقولوا لها ترانسفيرسال. اذا ملي كتلاحظ هنا في الديريكسيون ديال البيرتورباسيون هو والديريكسيون دو بروباغاسيون هو كيدايرين متعامدين، يعني سون بيربونديكولير. دونك في شاك انستون هنايا كنقولوا لها ترانسفيرسال. الا كان عندنا ديريكسيون دو بيرتورباسيون مع ديريكسيون دو بروباغاسيون سون اون باراليل، كما كتلاحظ هنايا اتجاه التشويه هو هذا، اتجاه الانتشار هو هذا، دونك متوازيين، دونك اون باراليل، يعني راها لونجيتودينال. واضح؟ اذا هادو هما انواع ديال الموجات اللي هي ترانسفيرسال و لونجيتودينال. وكاين امثله اخرى اللي بالنسبه للترانسفيرسال، وكاين امثله اخرى لونجيتودينال غادي نشوفوهم مزيان. اذا بالنسبه للموجات الصوتيه لي زوند سونور غادي نديروا واحد التجربه ونحاولوا ما يمكن نفهموا فيها نوسيون تاع اون سونور. اذا عندنا واحد الاناء نتاع الزجاج، ها هو يعني محكم الاغلاق. هنا كنحطوا واحد السوكس سونور، واحد الفياق مثلا، هذا الفياق يصدر موجات صوتيه. اذا هنايا الميليو اللي كيكون في الاول فهو لير. اذا عندنا هنايا لير الهواء. دونك ملي كيدير هذا موجات صوتيه، يعني ملي كيصوني فواحد الشخص على برا، فراه كتوصلوا هاد الموجات، يعني كيسمعهم مزيان، يعني ان لون سونور سو بروباج دون لير. مزيان، وصلت هذا الشخص وصلت الموجات الصوتيه. من بعد اشنو درنا؟ قمنا باستخدام واحد لا بومب افيد الكتريك. الدور نتاعها هو انها كتخرج داك الهواء اللي كاين في داخل هذا الاناء. وشنو غادي يبقى عندي انا ملي غادي نخرجوا الهواء؟ غيبقى عندي فراغ، يعني لو فيد، فراغ. وهذا الفياق هذا عاوتاني عمرناه في نفس المده باش يعاود يصوني. اذا هو باعتباره مصدر الصوت والسورس دو الصون. دونك ملي وصلت المده فاش غادي يصوني فهو كيصدر موجات صوتيه. نلاحظ ان اللعيبه كتضرب يعني، ولكن هذا الشخص لم تصل الموجات الصوتيه ديال هذا الفياق. اذا شنو كنلاحظوا؟ بان الموجات الصوتيه باش تنتشر يكون عندنا واحد البروباغاسيون تاع اون سونور، خاصنا واحد لو ميليو يكون ماتيريال. اذا في الاول كانتشرت لان عندنا واحد لو ميليو اللي هو غير الهواء، ولكن هنايا ما انتشرتش نهائيا لان عندنا لو فيد الفراغ، ما عندناش واحد هو الوسط. اذا بالنسبه للتعريف نتاع لوند سونور، فلو سون est une onde mécanique
بروغريسيف. علاش سميناها اوند ميكانيك؟ لانها كتحتاج واحد لو ميليو ماتيريال باش دير لا بروباغاسيون، يعني باش تنتشر. دونك اي موجه كتحتاج لو ميليو فراه كنسميها اوند ميكانيك. مزيان. دونك كما قلنا لو سون هو اوند ميكانيك بروغريسيف. لونجيتودينال يعني طوليه. غادي نشوفوا علاش سو بروباج دون لي ميليو ماتيريال سوليد غاز ليكيد. علاش لو سون est une onde longitudinale. إذا عندنا واحد أوت بالور وعندنا هاد النقط هادو فكيمثلو مكونات الهواء، لأن قلنا بأن الهواء لير اش يكون هو خليط من الغازات. إذا هذا هو لير. إذا عندنا هاد النقط هادو كيمثلو قلنا الغازات. فكتلاحظوا بأن انتشار ملي كتكون عندنا موجة صوتية فكتنتشر بهذه الطريقة. لا كومبريسيون كتبع ديلاتاسيون، كومبريسيون ديلاتاسيون، كومبريسيون ديلاتاسيون، هكذا باش كينتشر الموجة الصوتية. إذا هنايا جزيئات الهواء كينضغطوا وهنا كيتمددوا، كينضغطوا ثم كيتمددوا. إذا هانتوما هذا اتجاه التشويه، اتجاه الانتشار، اتجاه التشويه، اتجاه الانتشار. إذا كي داير اتجاه التشويه مع اتجاه الانتشار سون اون باراليل. دونك داكشي علاش كنقول راها لونجيتودينال. إذا دابا غادي نشوفو لي بروبريتي جينيرال دون اوند، الخصائص العامة نتاع واحد الموجة. إذا أول خاصية اللي هي ديريكسيون دو بروباغاسيون، اتجاه الانتشار. فقلنا الموجة كتنتشر في جميع الاتجاهات اللي ممكنة. مثلا عندنا لوند ممكن تنتشر في واحد الديمونسيون، عندنا اوند ممكن تنتشر في دو ديمونسيون، عندنا اوند ممكن تنتشر في 3 ديمونسيون. مثلا بالنسبة لواحد اون سول ديمونسيون، مثلا لاكورد الحبل ملي كنديرو واحد لوند فكتنتشر في اتجاه واحد، هاهي هاد الاتجاه. بالنسبة نتاع لا سيرفاس دو لو فراه كتنتشر في جوج تاع الاتجاهات، واحد والاخر، مثلا سويفون او اكس وسويفون او واي ابارتيغ دو لا سورس. هنايا بالنسبة ل 3 ديمونسيون عندنا لو سون. إذا عندنا واحد المنبع للصوت مثلا أوت بالور فكتنتشر سويفون مثلا او اكس، سويفون او واي، سويفون او زد. إذا عندنا 3 ديريكسيون، 3 الاتجاهات، جوج الاتجاهات، اتجاه واحد. إذا هذه خاصية أولى. دابا غادي ننتقلو للخاصية الثانية. بالنسبة للخاصية الثانية عندنا ترانسفير دينيرجي سون ترانسفير دو ماتيير. لا بروباغاسيون دون اون انتشار موجة ميكانيكية dans un milieu quelconque كيما بغا يكون هذا الميليو سوا ميليو سوليد سوا ميليو ليكيد سوا غاز اكومباني كيكون مصاحب هاد البروباغاسيون باش بلا ترانسفير دونيرجي، كيكون مصاحب بانتقال الطاقة بدون انتقال المادة. إذا خصكم تعرفوا في هذه الخاصية الثانية هي أن انتقال أو انتشار الموجة فهو ماذا؟ يكون مصاحب بانتقال الطاقة إلى المادة. إذا المادة لا تنتقل. إذا سننتقل إلى الخاصية الثالثة. إذا بالنسبة للبروبريتي رقم 3 عندنا سوبربوزيسيون دو زوند، تراكب موجتين. دو زوند ميكانيك سو كروازون، يعني ملي كيتلاقاو عندنا جوج ديال الموجات الميكانيكية فكيستمروا في الانتشار سون بيرتوربي، يعني بلا ما يطرا لهم حتى شي تغيير، فكيغارد ميم فورم اي ميم سيليريتي. مثلا عندنا هنا واحد لاكورد واحد الحبل، عندنا هنايا الاكستريميتي الاولى وهنا الاكستريميتي الثانيه. فواحد الموجه كتخرج من اس ان، من سورس ان، يعني الاكستريميتي الاولى، والموجه الثانيه من الاكستريميتي رقم 2. هنايا قبل ما يتلاقاو، يعني قبل الالتقاء، وهنايا ملي كيتلاقاو فهذه كتستمر في الانتشار في الاتجاه ديالها وهذه كتستمر في الانتشار في الاتجاه ديالها دون حدوث اي تغيير من حيث لا فورم او من حيث لا سيليريتي. هنا عاوتاني عندنا واحد لا سيرفاس دو، عندنا جوج ديال التشويهات، يعني جوج ديال المنابع سورس 1 سورس 2. فهاد الموجات هادو كيخرجوا من لا سورس 2 وهادو كيخرجوا من لا سورس 1. دونك كيستمروا في البروباغاسيون كيحافظوا لينا على ميم فورم اي ميم سيليريتي، وهذا الشيء صالح بالنسبه للتشويه ملي كيكون ضعيف. Maintenant on va voir la vitesse de propagation d'une onde، يعني la célérité. إذا عندنا واحد لاكورد، يعني واحد لو ميليو دو بروباغاسيون، في لانستون تي كتساوي صفر كتخرج عندنا واحد لوند ou bien واحد البيرتورباسيون في لا سورس اس وكتنتشر في ديمونسيون واحد، في اتجاه واحد. إذا هاد الموجة هادي غتوصل للبوان ام في واحد لانستون اللي هي تي ان.
يعني غتستغرق واحد المدة زمنية باش تقطع واحد المسافة اللي هي لا ديستونس اللي هي اس ام. إذا كما كتشوفو عندنا المسافة المقطوعة هي اس ام سي لا ديستونس، على المدة الزمنية لا دوغي اللي خاصنا نقطعو ديك المسافة أو اللي خاصها الموجة تقطع ديك المسافة هي دلتا دو تي افيك دلتا دو تي سي تي ان موان تي زيرو، تي زيرو إيكال زيرو. هنا كنعبرو بالدي اون متر et delta de t en seconde تبقى عندنا la vitesse en mètres par seconde. دابا غنشوف لي فاكتور اللي كتأثر على لا célérité de propagation. La célérité راه قلنا dépend de la nature de milieu. إذا عندنا لا كورد 1 وعندنا لا كورد 2. كورد 1 التوتر ديالها كبير، جبدة بالمقارنة مع لا كورد 2 اللي لا طونسيون ديالها والتوتر ديالها صغير. إذا عندنا العلاقة اللي كتربط في مع اف، كل ما كانت التوتر اف كبيرة كتكون الفيتاس حتى هي كبيرة. لوغسك اف اوغمونت طونسيون اوغمونت الفيتاس حتى هي راه اوغمونت. هادي عندنا هي لا ماس لينيك. شحال كتساوي لا ماس لينيك؟ هي الخارج ديال الكتلة على الطول، حيث ام هي كتلة الحبل بالكيلوغرام و ال هي الطول ديالو يعني من الاكستريميتي للأخرى. ال كنعبرو عليها بالمتر. بالنسبة للموجات الصوتية قلنا بأن لا سيليريتي كتزداد مع زيادة ديال لا دونسيتي، augmente avec la densité du milieu. لا densité قلنا هي الكثافة. تعرفون أن الكثافة الأجسام الصلبة كبر من كثافة الأجسام السائلة، كبر من كثافة الأجسام الغازية. هذا كيعني أن لا فيتاس نتاع واحد السوليد، لا فيتاس دو سون يعني الصوت في واحد الجسم صلب، كبر من لا فيتاس نتاع الصوت في واحد الجسم اللي هو سائل، كبر من لا فيتاس نتاع الصوت في واحد الجسم اللي هو غاز. Pour les gaz, la célérité augmente avec la température. مثلا عندنا سرعة الصوت في الهواء تزداد مع زيادة درجة الحرارة. مثلا في فصل الصيف تزداد الحرارة، سرعة الصوت كتزاد بواحد شوية بالمقارنة مع فصل الشتاء اللي كتنخفض فيه درجة الحرارة. الروتار طومبوريل السامبول ديالها هو عندنا واحد الحبل دائما اس هو منبع الموجة، كتخرج منو الموجة في لانستونس تي زيرو، وهاد الموجة هادي كتنتشر سويفون واحد ديريكسيون. إذا جميع النقط اللي كاينين في هاد لو ميليو اللي هو الحبل فغادي يعاودو نفس لو موفمون ديال المنبع، ولكن بواحد الروتار طومبوريل. دونك اشنا هو الروتار طومبوريل ما بين اس و ام هو اس ام سور في. مثلا من اس ل ان غادي تأخر الموجة بواحد الروتار سميناه طو بريم اس ان سي لا ديستونس سور في. هنا كتلاحظوا كتبنا في بحال لأن نفس السرعة باش تنتشر الموجة من اس ل ام ومن اس ل ان، لأننا ما غيرناش لو ميليو دونك تبقى في كونستونت. اس ام اون متر، في بالمتر بار سكوند، ويبقى لينا طو بي السكوند. غادي نشوفو حالة تانية اللي ممكن أنني نصادفها في التمارين. مثلا عندنا واحد ليميتور باعث للموجات الصوتية. إذا عندنا اغ ان سي ريسيبتور ان، عندنا كما كتلاحظوا ريسيبتور جوج غادي يستقبل من الموجات المنبعثة من البائت. إذا ملي غادي توصلهم الموجة غادي يحولوها إلى سينيال إلكتريك في لوسيليسكوب. إذا كتلاحظوا الإشارة الأولى تم التقاطها من طرف إغ أن، هاهي إشارة ديال إغ أن، وهنا إشارة ديال إغ دو. إذا من بداية السينيال لبداية الآخر فهذاك هو التأخر الزمني. دونك نحسبوها بالعلاقة التالية إكس ضرب إس أش. افيك اكس كيتسمى لو نومبر دو ديفيزيون عدد تدريجات. فمثلا هنا إلا جينا نحسبوهم واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، إذا ست تدريجات، نعم ستة تدريجات. غنضربها في لا سونسيبيليتي الأوريزونتال، جوج ميلي سكوند لكل ديفيزيون، دونك جوج فوا 10 على بويسونس موان تروا. علاش؟ لأن ان ميلي سكوند إيكال 10 على بويسونس موان تروا سكوند. إذا النتيجة هي 12 ضرب 10 على بويسونس موان تروا سكوند. إذا هذا هو الروتار أو التأخر باش غتأخر الموجة من إغ أن لإغ جوج.